في طبعا اكل كتير جدا زي الفاكهة والخضار والكلام ده كله لازم تحطه لطيورك، وتبقى عامل جدول لطيورك. النهارده هحط كذا، بكره هحط كذا، بعده هحط كذا، وهكذا. والميه زي ما انا قلت لكم اهي، زي ما انتم شايفين فيها الجروفيت، زي ما انتم شايفين العصافير بسم الله ما شاء الله. تمام، يعني بتاكل كويس وبتشرب كويس وفي اقبال شديد على اكل الطري كمان، اهو زي ما انتم شايفين. دول لسه زغاليل صغيرين، اللي جناحها اصفر دي عمر شهر، التانية دي عمر 3 شهور او 4 شهور، مش فاكر بالظبط.